مناسبة مهمة جدا لنا ولجهة الداخلة وادي الذهب، وكانت فرصة مهمة جدا لأول مرة جهة وادي الذهب الداخلة وادي الذهب تنظم في إسبانيا وخاصة في مدريد العاصمة منتدى بهذا الحجم للمقاولات ورجال الأعمال الإسبانيين باش يتعرفوا على المؤهلات والتنجيزات الكبيرة التي تعرفها هذه المنطقة اللي هي بعيدة على كنارياس ب500 كيلومتر بالقرب من هذه الجهة، ورجال الأعمال الإسبانيين البعض منهم يشتغلون بالأقاليم وخاصة بالداخلة هم كثير، وكان اهتمام كبير من رجال الأعمال والإنجازات والتطورات اللي عرفت المنطقة في إطار تعليمات صاحب الجلالة نصره الله في 2015 أعطت واحد دفعة كبيرة لتطور المنطقة، وفي نفس الوقت جلبت كثير من رجال الأعمال. دونك حضورنا اليوم في هذا الملتقى الهام اللي هو الملتقى الاستثماري في مدريد اللي جاءت جهة الداخلة وادي الذهب هنا من أجل يعني إعطاء مزيد من التعريف بالمؤهلات الاستثمارية اللي تمنحها هذه الجهة في مختلف القطاعات. أنتم تلاحظون بأن هذا الملتقى هام لأنه الحضور كان مكثف وكذلك كان نوعي، والعروض كذلك اللي تم تقديمها في مختلف القطاعات كانت عروض قيمة وأعطت فكرة لأهم المؤهلات اللي تتمتع بها جهة الداخلة وادي الذهب. نحن متفائلون بأنه ستكون هناك استثمارات هامة من طرف هذو المستثمرين اللي يعربوا عن استعدادهم للاستثمار في الداخلة في مختلف القطاعات، وبالتالي يعني هذه الخطوة تعتبر خطوة أولى وستتبعها خطوات أخرى. كل هذا لأنه أنتم تعلمون بأن جلالة الملك كان أطلق النموذج التنموي للأقاليم الجنوبية اللي أهل هذه الأقاليم، واللي اليوم نحن نرى بأنها أصبحت جهات جاذبة للاستثمار، وبالتالي نحن نكثف الجهود في هذا الإطار من أجل إعطاء مزيد من الإشعاع للجهات الجنوبية وجهة الداخلة خصوصا، وزيارتنا اليوم تدخل في هذا الإطار وستكون إن شاء الله متبوعة بخطوات أخرى. Ha sido muy interesante todas las presentaciones sobre Dakhla. Yo creo que hay un montón de posibilidades y de opciones para inversiones de empresas, de empresarios españoles en Dakhla, sobre todo en el sector del turismo y quizás también de la agricultura y de negocios relacionados con la agricultura, como por ejemplo en temas de acuíferos. Entonces yo creo que es un sitio a conocer. Yo personalmente tengo ganas de visitarlo pronto y creo que hay muchas posibilidades desde el punto de vista empresarial y de inversiones en la región de Dakhla.